Shake your body, baby girl, make it go side to side. Earthquake. I'm sorry for simping, but simping's what I do. If you saw me like I saw you, then you could be my boo. Boo. Hi, كيفكم؟ Hello. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile and be. You don't want nobody else hitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave my home. يا حبيبي. انت ليش هيك على طول بتعصب علي؟ بتعاملني معاملة خالي مرت اب. ليه؟ يا ريتك خالي مرت اب. علي الحلال كنت خلال اسبوع خليت ابي يطلقك، اسبوع. بيبي، شو توقعاتك للسنة الجديدة على الصعيد العاطفي؟ الصعيد العاطفي، هلا نحن انا راح احكي عن نفسي. في وجوه جديدة راح اشوفها. وخاصة من الجنس اللطيف. راح يكون في بيننا وبينهم عبارة عن احتضان للأفكار والثقافات. هذا راح يولد خلوة فكرية متجردة. بيبي، لا قدر الله انفصلنا وانت طالع من البيت، شو بتاخذ اغلى شيء معك؟ صورتك. صورتي؟ كل هاد انا غالي عليك؟ لا، هي ما لها علاقة القصة بالغلا. هو مشان إذا راودتني نفسي على الرجعة طلع على صورتك كثير بطل أرجع بس. حبيبي، بتعرف ليش لبست لك أحمر؟ ليه؟ مو إذا حبيبك تور لبس له أحمر وأنت برج التور لبست لك أحمر. أنا تور يا بقرة، يا بقرة. شو شجرة الدر؟ شو صار بالشاكرية؟ شاكرية شو؟ شو شاكرية شو؟ شاكرية شو عم بعمل لك مجدرة؟ أنت ما قلت لي بدك مجدرة؟ لك شو مجدرة؟ مو رح جبت لك لحمة ولبن وغراض الشاكرية؟ خلص بكرة بعملهم، تكسلنت، عم بشتغل طول النهار، شغل وتنظيف وجلي وحطي فطور وشيلي فطور ولمي ومسحي واطوي غسيل وغسلي وخلص. لسه بدك شاكرية؟ مجدرة، اليوم مجدرة وبس. مجدرة مجدرة حبيبتي، كلهم عم يطلعوا. حبيبي، لبست لك ابيض عشان تتذكر يوم عرسنا، بتتذكره؟ شلون ما بتذكره لك عيوني؟ ليش الاسى بينتسى يا اسى حياتي. عاملين فيها ناس طيبين، حريقة تحرقكم كلكم. حبيبي، بتعرف ليش اهلي جوزونا؟ طبعا حبيبي، طبعا لك روحي، ما هي نقل مصايب، قاموا من على حالهم المصيبة وشلفوا لي اياها، الشغلة ما بدها ذكاء يعني.